السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم شاركت معكم مائدة تاعي تاع رمضان، تاع نهار الاول تاع رمضان ونهاري الاول كيفاش فوته في الكوزينة. Bon، الصباح نضت صح، نقيت شوية ومنا ومن بعد رحت كوزينه، وجدت الحاجة الاولى الشامية تاعي. كنت خدمتها déjà البارح وبيتها، ومن بعد جيت الصباح باش نطيبها. هيا هنايا يعني نخدم فيها. الوصفة تاع الشامية دوك نخليها لكم هنايا، تلقوها في القناه. درت الشاميه، درت النص، قسمتها على زوج، درت النص ودرت اللوز تاعي تاني مفتت، ما درت له لا سكر لا حتى حاجه، غير كيما راه قليته شوية وفتته ودرته في الوسط. ومن بعد زدت نص زاوج، بديت ن étaler فيهم هكا بالسمن. تبغوا ديروا السمن، تبغوا ديروا الدهان، ومن بعد هكا تسقموها توا. هاد الوصفة تاع الشامية الشيرات صادقة تاع بصح، وكي تخرج لك كيما تاع برا، ما فيها لا لبن لا حليب لا crème fraîche لا حتى حاجه، simple. وشوالي يليق تبيتيها باش تجيك شابه. والشاميه كل ما تطول كل ما تزيد تبنان. قطعتها هنايا، مهم درت هكا، ما قطعتهاش كاع، غير formيتهم هكا كارويات. درت اللوز تاعي ودخلتها طيب على نار قليله. اللي بغات الوصفة تلقاها بالتفصيل، زعما راني دايرتها في القناه. بعد هنا جيت نوجد flan تاعي. Flan تاني نبغي نوجده مع الصباح باش نقلعه من الطريق كيما نقولوا، نتهنى منه. هذا flan عادي شيرات اللي ينباع برا normal. غليت الحليب تاعي، زدت له ال flan، وغادي نعمر les ramequins تاوعي هادوك ونخليه يبرد مليح، ومن بعد عاد نديره في الفريجيدير. ال flan تاني قلت لكم نبغي نديره مع الصباح باش تهني منه. Flan ولا اي dessert تخدمي، ماذا بك خدميه الصباح باش منها يبرد لك عشية ويكون واجد. ال flan راكم عارفين بلي يليق رمضان، يليق ال flan. ما على باليش على في سائر الايام ما نتفكروش ال flan، في رمضان يليق عندها، مش عارفه la relation بينه وبين رمضان، ولفنا هكا صاي. هيا هنايا قلت لكم خلوه يبرد مليح ال flan هكا تا يجمد لكم، يبرد عاد باش تدخلوا فريجيدير، باش فريجيدير تاعكم ما يخسر لكمش. وهنايا بغيت ن partager معكم تاني الخبز اللي درته مطلوع تاع الكوشة، يجي بزاف بنين تاني وخفيف. تبعوا معايا الوصفة. هنا جبت زوج كيسان تاع الماء دافي مع قوطي تاع yaourt nature، وزدت لهم زوج مغرف كبيرة معمره تاع الخماره وزوج مغارف تاع السكر. خلطيهم مليح. لما عندكش yaourt nature تنجمي تستغناي عليه، ما ديريش، ولا تبغي ديري لحظة في بلاصته، ولا ديري شوية حليب كيما تبغي. ومن بعد جبت هنايا السميد رطب، درت زوج كيسان. هاد الكاس اللي راكم تشوفوا فيه هو اللي عبرت به الماء. درت زوج كيسان تاع السميد رطب، وهنايا راني دايرة كاس تاع فرينه، 3 مغارف تاع الزيت، 4 5 مغارف تاع الزيت plutôt، ايا والملح. ومن بعد غادي نزيد الفرينة، هاد la quantité ماشي هي من بعد غادي نزيد واحد كاس، زوج كيسان، قل من زوج كيسان، واحد كاس ونص هكا. و tout dépend la farine تاعكم، لا تشرب بزاف ولا السميده تاعكم. المهم نتوما زيدوا بشوية، زيدوا كاس ونص وبدو تشوفوا الا خص زيدوا نص زاوج. المهم هذا هو القوام تاعها بعد ما تستعجن. هنايا نقلعها هكا، نسقمها هكا في الاخر. انا خليتها غير في ال pétrin تخمر، وغطيتها وخليتها تخمر. هنايا الشامية تاعي لقيتها طابت، سقيتها بالشربات وخليتها تشرب مليح مليح. وجيت باش نوجد الشوربة فريك تاعي. هنايا وجدت les ingrédients تاعي. القزبر تاعي تاني قطعته، كنت frais، كنت شريتها غير البارح، هيا قطعتها مليح، انا نديرها بيه بالغصان تاعها. جيت وجدت شوربة فريك، même شوربة فريك تلقاو الوصفة تاعها complète في كيسموه في القناة. درت شوية بصله قليتها مع اللحم، وزدت لهم la tomate concentrée، la tomate fraîche ولا sauce tomate، les épices، ملح، فلفل كحل، كركم، سكنجبير. المهم مرقت وخليتها طيب، زدت لها الفريك وخليتها طيب على غرضها. الفريك. كل واحد شي يقول لك. كاين اللي يقول لك ما ديروش كيما هكا، علاش تزيدي؟ انا زدت لها راس الحانوت. كاين اللي يقول لك ما ديرلهاش راس الحانوت ما يجيش فيها. على بالي بلي العاصمة يديروا لها غير الفلفله حمراء والكرويه، وقسنطينه يديروا لها غير ملح فلفل كحل، ولا صحاب الوسط كيما سطيف وكاع يديروا لها شوية، يزيدوا لها شوية les épices، وكل واحد وكيفاش يديرها. انا مهم تجيني بنينه وما تجيش كيما الحريره، تجي différente parce que الفريك يبدل لها le goût. وهنايا الخبز تاعي طيحته، طيحت له الخماره بعد ما خمر، وعاود خليته زاد خمر deuxième fois، وعاود طيحته. ومن بعد عادك جيت خدمت، جيت هكا جبت السميد هنايا متوسط وبديت نصنع مطلوعات. هنايا خدموا غير بشوية عليكم، شمخوا يديكم في الماء، ورفدوا هكا بوليطه، هكا بوليطه من العجين، حطوها في داك السميد، رمدوها مليح مليح، قلبوها غير بشوية عليكم، ومن بعد حطوها في papier cuisson. الا بغيتو طيبوهم في الطاجين ثاني la même chose، حطوهم في ال papier cuisson وخليهم يعاودوا يخمروا. كي يخمروا قطعي داك papier cuisson تاعك على ربعة هكا، ولا خدمتي ربعة خبزات قطعيهم على حساب الاخرى، وبديتي ترفدي كي طيبي في المطلوع في الطاجين، رفدي بيه بال papier cuisson، حطيه في الطاجين، ومن بعد غير تشوفيه طلع لك تنفخ قلبية وقلعي ال papier cuisson تاعك وكملي لها طيابها هكا باش ما تطيحلهاش الخماره وتجيك سهلة. انا درتهم في الكوشة في ال four، جاوني شابين وما يدوليش الوقت، ما نبغيش نقعد واقفة مع الطاجين صراحة. زعما des fois كيكون عندي بزاف صوالح نبغي نسهل على روحي. خليتهم يخمروا مليح ومن بعد طيبتهم على على اقصى درجه حرارة، اعلى درجه حرارة كما نقولوا، و خلوهم يطيبوا حتى يحمروا لكم وقلعوهم. وهنا جيت نوجد محمر تاعي، مارينيت bien هذيك الخلطة تاعي، خليتها تريح، طيبتها. la recette تاني تلقوها في القناة complète. درت les boulettes تاوعي وزدتهم هنا، ما درت فيها والو، درت لها غير ملح فلفل كحل شوية سكنجبير البصله، عود تاع قرفه، وهذا ما كان. وطيبتهم على نار قليله في cocotte-minute وها باش تجمع وتجيكم شابه. وهنايا هو الخبز تاعي بعد ما خمر. كي يخمر قلت لكم غادي ندخله يطيب. شوفوا كي تخرجوه، شوفوا حمر بصح راه يابس، شوفوا غطيه غير بال torchon هكا مليح وخليه يبرد، غادي يعاود يطرى ويجي شباب. هنايا وجدت la farce تاع البوراك، درتها بال poulet يا الشيرات، جا بزاف بنين. انا ماشي موالفه نديرها بال poulet صراحة، نديرها غير ب la viande hachée كفته زعما تاع الغنمي. هاد الخطرة درتها بال poulet، عجبني بزاف، مع ما درتلاش les épices بزاف، درت لها غير crème fraîche، fromage والدجاج والبصل، ملح فلفل كحل، هذا ما كان. الوصفة ثاني تلقوها في القناة complète. قليهم كاع مع بعض وديري عمري بوراكات تاعك وداك صنعي بوراكات تاعك وصاي، والله يجيك ساهل وبنين. هنا salade de riz تاني درتها، الروز طيبته في الماء مليح، bon نغسله انا avant، نغسله شحال من خطره حتى يتصفى الماء تاعه باش ما يجينيش معجن، ومن بعد طيبته وعاود شلته بالماء بارد، خليته يكثر مليح، ومن بعد جبته هنايا يجي حبه على حبه. زدت لها ال thon، زدت لها maïs، زدت لها شوية تاع surimi. Salade de riz ديروا شا بغيتو، يعني كاين اللي يبغي يدير جلبان، تبغوا ديروا même خضرة هكا شوية تاع الزروديه مقطعه ولا كيما تبغوا. انا درت غير thon maïs وهذا surimi. تبغوا تزيدوا تاني زيتون كحل مقطع تاني يجي بزاف بنين. كاشير، même كاشير des fois انا ندير غير بالروز وكاشير وفرماج، تعرفوا كي تجي بنينه. المهم انا هادو هما اللي درتهم. درت سلطة خفيفة ودرت لها la vinaigrette. Salade de riz كاين اللي ما يديرلهاش فينيغريت، يدير غير المايونيز. انا ندير فينيغريت ونزيد المايونيز باش تجيكم شمخه، والبنه كل البنه كاع راهي في هذيك la vinaigrette. Vinaigrette القاعدة تاعها مغرف تاع خل، 3 مغارف زيت والملح، هذه هي القاعدة تاعها. ومن بعد الاضافات الاخرين تاع الثوم، فلفل الكحل، هادوك persil نقولوا الاخر، ولا هادو صوالح كاع زيادة، بصح هذا هو الاساس. انا نديرها simple هنايا، مغرف خل شتوني، 3 مغارف زيت وشوية تاع الملح، ضربيهم مليح مليح وديريهم السلطة تاعك، ديريهم وزيدي المايونيز. نتوما c'est des goûts، زعما تبغوا ديروا الثوم تبغوا، بصح يبدل لكم le goût، السلطة تاعكم تتبدلها le goût. انا بغيتها هكا نخليها، كي تاكلي ال thon تحسي بال thon، كي تاكلي الروس تحسي بالروس، كي تاكلي السوريمي تحسي بيه، وتحسي شوية ديك الحموضيه تاع الخل تاع السلطه. وهذه غير سلطة رديتها لكم، مانيش عارفه شوالا. ودرت لها مايونيز. انا نموت عليها السلطة تاع هذه تاع روس هكا كيما يديروها في العراس وكاع، نموت عليها. ايوا ومن بعد نتوما ديكورو كيما بغيتو، زوقوها كيما بغيتو. عبالكم تانيك الحطه تاني تاع الطابله تكون شابه، زيدي لها شوية salade verte منها، شوية betterave، شوية كيما تبغي. انا ما درت لهاش بزاف صوالح خاطر حنا غير deux personnes، donc راني عندك كثرت، درت لها غير شوية بيض فايض وصاي. وهاي الطاولة تاعي، درت شوية تاع البرقوق هنايا، برقوق ما شاركتش معكم، انا نطيب كلشي بارد في بارد. و voilà الطاولة تاعي، شوفوا المحمر كيفاش جا، يجي ما شاء الله. الوصفة في القناة. الخبز تاعي هواله، شوفوا قلت لكم كي تغطوه يطرى ويجي شباب. نجربوها وصفة على الخبز شابه. برقوق قلت لكم ندير غير بارد في بارد، مشماش برقوق والزبيب نديرهم يتنفخوا في الماء، ومن بعد نديرهم في الماء واحد اخر، نبدلهم الماء ونديرهم يطيبوا، ونزيد لهم شوية سكر قرفه ونجمه، وهذا ما كان. وها درت شوية فريتس، راجلي يبغيها، وشوية بوراك تاعي ها راه، وسلطة تاعي، وفيهم بركة الحمد لله. شوية تمر باش نحلو به الصيام. هذا ما كان. هاي الشوربة فريك تاعي تجي شابه. الوصفة راهي في القناة لا بغيتو تجربوها. وما تنساونيش الشيرات، abonner و j'aime و commentaire هكا الشيرات باش نتحمس ونزيد نحط les vidéos. à demain ان شاء الله. سلام.